أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. ما شاء الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. ما شاء الله. فما يكذبك بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر. فصل لربك وانهر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. جزاكم الله.